السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ٹاپک ہمارا بڑا اہم ترین ٹاپک ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ کو معلوم ہے، شوگر ایک ایسا مرض ہے جو آج کل بہت عام ہو چکا ہے۔ ہر دوسرا بندہ شوگر جیسے مزی مرض میں مبتلا ہے۔ آج کا ہمارا جو رقیہ ہے شوگر کے علاج کے حوالے سے بڑا اہم ترین رقیہ ہے۔ ھذا من فضل ربی، کئی لوگوں کو اللہ رب العالمین نے اس رقیے سے شفا یابی دی ہے۔ تو میں نے سوچا یہ تمام آپ لوگوں کی نظر وہ آیات وہ دعائیں کر دی جائیں جس کے ذریعے سے اور بھی زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں۔ تو انشاءاللہ جیسا بتایا جائے ویسا آپ نے عمل کرنا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے، اس رقیے کو دن میں 3 دفعہ سننا ہے، اور ساتھ یہ کرنا ہے جس کو بھی شوگر ہے یہ یاد رہے شوگر ایک قسم کی نہیں ہوتی۔ جس کسی کو شوگر آ رہی ہے، اگر اس کے اندر پیشاب رک کے آتا ہے اور بار بار آتا ہے، جلن کے ساتھ آتا ہے، سینے میں جلن اور ہاتھ پاؤں میں جلن، تو اس صورت میں اس رقیے کے ساتھ کثیر تعداد سے گنے کا رس کا استعمال کیا جائے یا گنڈیری چوسی جائے۔ اسی طرح ٹھنڈی اغذیہ استعمال کی جائیں، جیسا کہ خربوزہ ہو گیا، گنا ہو گیا، اس طرح کی چیزیں استعمال کی جائیں، اللہ کی توفیق سے عافیت ہو جائے گی۔ اور جس کو کثیر تعداد سے پیشاب آتا ہے بنا جلن کے، بنا تکلیف کے، تو اس صورت میں ایسا بندہ، ایسا مریض، ایسی مریضہ وہ میتھی دانہ اور کلونجی برابر وزن لے لیں اور اس کو آدھی چمچی صبح اور شام کھائیں۔ دوپہر کے ٹائم آملہ لے لیں، آملے کا سفوف بنا لیں، آدھی چمچی آملے کا سفوف استعمال کریں، ساتھ ساتھ اس رقیے کو سنیں۔ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے انشاءاللہ 7 سے 8 دنوں کے اندر آپ کو بہترین نتائج، بہترین رزلٹ ملیں گے۔ اللہ کی توفیق سے کم از کم مہینے کے اندر آپ کی یہ شوگر جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، باوضو ہو کے رقیے کو سننا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ الحمد للہ رب العالمین
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فتبارك الله أحسن الخالقين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير هو مولاكم فنعم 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 المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أليس الله بكاف عبده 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربي على كل شيء حفيظ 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 إن ربي على كل شيء حفيظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تتذكرون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه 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 ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مرضت فهو يشفين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء وهدى ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي أني مغلوب فانتصر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أدخلني مدخل الصدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل رب أدخلني مدخل الصدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا أعيذكم من الكفر والفقر وأعيذكم من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا أعيذكم من الكفر والفقر وأعيذكم من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم.